عافك من الأعمال صدق التوكل بك وحسن الظن عليك والغنية عمن سواك. إلهنا يا لطيف يا رزاق يا ودود يا قوي يا متين، نسألك تألها بك واستغراقا فيك ولطفا شاملا من لدنك ورزقا واسعا هنيئا مريئا وسنا طويلا وعملا صالحا في الإيمان واليقين وملازمة في الحق والدين وعزا وشرفا يبقى ويتأبد لا يشوبه تكبر ولا عتو ولا فساد إنك سميع قريب. اللهم بارك لنا في عمرنا وفي رزقنا وفي أولادنا وفي جماعاتنا وجميع معبتنا يا الله يا رب إنك على كل شيء قدير. اللهم تقبل منا أعمالنا واكتب جميع حسناتنا واغفر ذنوبنا وامحو أخطاءنا وتجاوز عن سيئاتنا يا الله يا رحمن يا غفار يا ستار. نحن ندعوك كما أمرتنا فاستجب لنا كما وعدتنا إنك لا تخلف الميعاد. صلى الله على سيدنا مولانا محمد وآله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين بالقبول. الفاتحة.